السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي مليء بالمعلومات. فقط بغيت ندوي لكم على كيفاش تقدر تعرف بزاف المعلومات على البحر قبل ما تجي، يعني العلو ديال الموج مع شي يعمر ويخوي، واش الوقيته هذيك واش واكل فيها الحوت ولا ما واكلش، واش زعما نشيط ولا ما نشيطش، البرودة ديال الماء، حتى الجو كي داير، حرارة. هاد المعلومات كلهم غنعرفوهم étape par étape وبشويه. المعلومات كاملين فين كاينين؟ كاينين في هاد ال site هذا اللي تلقاو في ال description، وغتدخلوا ليه وغتخليوه عندكم. هوب. ال site غتلقاو في ال description، غتدخلوا ليه وعادي normal ما كاينش. غتهبطوا لتحت، اول étape غتهبطوا لتحت كما كتشوفوا، غتهبطوا لتحت غتلقاو الصخير، غتلقاو المدينة، فهمتي، المدينة شي مدينة اللي هي قريبه ليكم، غتكليكيو عليها وهذيك الساعة غيولي محسوب على الحساب ديال هذيك البحر ديال هذيك المدينة ديالك ودوك النواحي، فهمتوا؟ هذه اول étape. اول étape عندنا هي كتعرف الدرجة ديال الحرارة ديال الماء وديال الجو، هي هذه، فهمتوا؟ درجه الحرارة ديال الماء وديال الجو. ثاني étape غتهبطوا شوية غتلقاو اشعه تحت الحمراء. اشعه تحت الحمراء هي ديال الشمس، كل ما كانت عالية كل ما الشمس كتحرقنا، كل ما كانت فيها 1 2 3 خضراء يعني عادي مزيانه، ما كاينش زعما خطورة. هادشي كتعرفوه باش على ود حوايج وهادشي راه مزيان. étape الثالثة غتهبطوا غتلقاو ال métrage ديال الماء. ال métrage ديال الماء مثلا كما كتشوفوا دابا، كل ما كان قل من مترو عقلو، كل ما كان قل من مترو البحر راه مقاد مكالمي، كل ما كان فوق مترو راه بدا كيتحرك، 2 متر و3 راه صافي داكشي بوحدو. تزيد تهبط لتحت غتلقى معاش كيعمر معاش كيخوي، معاش كيعمر معاش كيخوي. الوقيته فين هو طالع هكا دابا، طالع هكا، هذيك الوقيته ديال العموريه عامر، تلقاو هابط راه خاوي. هذاك الوقت اللي عاطينكم هو فين كيكون ال plein، يا ال plein هي عاطينكم لتحت، هي اقل حاجة يقدر يوصل لها هذيك الوقيته، هي اقل. مثلا عطاونا مع مثلا 2.5 ولا 2 ولا 3، 3 راه عامر صافي عامر، من هنا شوية يبدا يخوي، فهمتوا؟ هادشي اللي كاين، هادشي تقريبا اللي مهم. لا نسيت ما شرحت لكم شي حاجة غتلقاوني داير لكم فيديو اخر نشرحه لكم، ولكن هادو هما اهم حوايج في هذا الموقع هذا.